المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. لنأخذ مثلا الجانب الديني. الجانب الديني، المملكة قامت على كتاب الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وهما المصدران الأساسيان لهذا الدين. وسلفنا الصالح منذ عهد الرسول عليه الصلاة والسلام وعبر التاريخ يركزون على الكتاب والسنة ليكون المصدر الصحيح للثقافة الدينية، وكذلك فهم النصوص الشرعية فهما صحيحا من مصادرها، وأخذ العلم من أهله، والابتعاد عن الآراء والإشاعات والكلمات الفردية التي تسيء أكثر مما تفيد الشباب. ولو نظرنا لجماعات الإرهاب والتطرف والغلو لوجدنا أن من أهم الأسباب في انتشاره الفهم الخاطئ لأحكام الدين، وأخذ هذا الفهم من مصادر غير صحيحة. ولذلك ينبغي أن يعتنى بالثقافة الدينية للشباب. وطبعا كما هو معروف الثقافة الدينية موجودة في الأسرة، لأننا والحمد لله الشعب مسلم، وموجودة في المساجد في الدروس والخطب والكلمات التي تلقى، موجودة في وسائل الإعلام، موجودة في التعليم، المناهج والخطط الدراسية سواء في التعليم العام أو التعليم الجامعي في المملكة يعتني بهذا الجانب ويركز عليه.